بسم الله والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا أحلى اخوات وأحلى حبايب في الدنيا، يا رب تكونوا دايما بخير، اللهم آمين يا رب العالمين. حابة أشكر كل الناس اللي بتعمل لنا دعم في القناة وبتدعمنا، وحابة أقول لهم شكرا، وحابة أطلب من الناس اللي ما بتشوفناش واللي ما بتعمل لناش لايك ان هم يدعمونا علشان قناتنا تكبر بيهم. طيب النهاردة يا اخواتي، طبعا احنا في الشتاء وكل الناس بتعاني من الكحة والسعال والبرد والكلام ده كلياته، ومش بنعرف نتخلص ازاي من الكحة الشديدة. طيب علشان نتخلص من الكحة الشديدة هنعمل ايه؟ وصفة بسيطة وسهلة جدا ولكنها مفيدة خالص خالص خالص، جربوها وان شاء الله مش هتندموا. وصفتنا النهاردة معلقة من الكمون الحصى، معلقة من الزنجبيل، ونص ليمونة. تعالوا نعمل المكونات دي مع بعض ونشوف ايه اللي هيحصل معانا. اول حاجة هنعمل ايه؟ اول حاجة هناخد معلقة الكمون، معلقة الكمون هنحطها علشان نغليها، ومعاها الزنجبيل بتاعنا. الليمون هنسيبه بعيد خالص، هنغليهم وارجع لكم تاني. هنا انا حطيت اهو الكمون والزنجبيل مع بعض اهو، هغليهم يا دوبك هيفوروا على النار، وارجع تاني نشوف هنعمل بيهم ايه. طيب وهنا تكون وصفتنا خلصت، غليناها على النار وجبناها اهيت زي ما احنا شايفين. هي دي الوصفة بتاعتنا، هنبدأ نصفيها علشان تكون باينة اكتر. هنا حطينا ايه يا جماعة؟ حطينا الكمون والزنجبيل مع بعض. هبدأ اصفيهم اهم كده. تمام كده الوصفة بتاعتنا 3/4 جاهز. طيب هبدأ احط عليها ايه؟ هبدأ احط عليها نص الليمونة، ده مش بنغليه معاها، قلنا بنسيب الليمونة بعد ما بنعمل الوصفة بنروح عصرين نصها عليها زي ما احنا شايفين كده. كده الوصفة بتاعتنا تمام. لو حد حابب يحط عسل نحل ممكن يحط معلقة عادي. تمام، العسل النحل احنا عارفين ان هو مفيد جدا وجميل جدا. طيب مش حد عاوز يحط عسل نحل، ممكن نحط عسل اسود. العسل الاسود جميل جدا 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 للانيميا بيكتم الكحة جامد، وحلو ومنشط لأجهزة الجسم. جميل جدا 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 العسل الاسود، حلو خالص. زي ما احنا شايفين هنبدأ نقلبه اهو. وصفة جميلة جدا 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 وفعالة خالص، بتمنى ان انتوا تجربوها يوم والتاني وما شاء الله هتلاقوا الكحة راحت تماما، وهتلاقوا ان انتوا صدركم بقى رايق خالص وما فيهوش كحة ولا سعال ولا اي حاجة من الحاجات دي، والدنيا هتهدى معاكم تماما. جربوها وان شاء الله مش هتندموا. حلوه خالص للاطفال وللكبار ولكل ايه الاعمار. بتمنى ان وصفتنا النهارده تكون عجبتكم. ابقى اشوفكم في وصفه تانية. دمتم وطبتم في رعايه الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.